لاله ملاك البارح، حاشا واش نبغي تقلق مني ولا حتى انت كذلك ما نبغيك تقلق مني. لا لا عادي. الله يحفظك. قول لي عمتي شوية في البحر هذا الصيف؟ ما كنمشيش على ود عندي les freins. السحور ابوانا معرقه سحور، السحور اللي ما خلاكش تمشي، عرقولك سحور وعرقولك شعوذه بوانا. كنت كنتسناك وكنت كنقول يا ربي قول لي كنت كنمشي نعوم انا يوميا. تسحرت يا نزار، هبل نزار، تسحر نزار تسحر، وما عرفت علاش اصلا ظلمتي شي كون انا تسحرت. ما عرفتش اخويا بعض المرات شي ما كانش عليك دير décapage. راه قلت لك انا قهوة خدام وخاصني نجيب ال client. رشيد شو، رشيد شو عجبتيني ملي بغى يطيح من خليتيه. لا حاشا واش يطيح مني. شوف شوف من حقي نسحب لما كرامة. غلط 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 غلط، خاني الكلام، خاني الكلام، ماشي التطيح، ما كندويش على التطيح. مخك خايب. ما عجبتكش الطريقة باش هو دوا وانت مشيتي هذيك الطريقة. انا كنقول لك تبارك الله عليك. الله ينورك خويا نزار، وأنا كنقول لك تبارك الله عليك كما كبرتي بالويب المغربي ويوتيوب والى يومنا هذا التاريخ وصانع الحدث زعما اينما حليت وارتحلت. السيد خدام على راسو تبارك الله، وداك الخلاف كان بسيط زعما بيناتنا حنا زعما، وظلمني تحقرت وجايب costume بيض صباط قميجه تليفون كلينيكس شي من الورقة. قلنا زعما بقاو واحد 3 السوايع ساعة تنكدت علينا فيلمنا ما تفرجناش فيه. حتى شو هاد الظلم هذا اخويا وتقول شي حاجة تشد. ترى الناس اخويا نزار شوف والله ما غتمشي للطاليان والكوكب طيح deuxième série. اقسم بالله ما شوف، اقسم بالله ما غديك ملاك للطاليان والكوكب هاد العام طيح deuxième série. هادو جوج اقسم بالله ما غيتزقلوا هاد الحلفات اللي حلفت. ثيق بيا، ثيق بيا نزار، نزار، نزار بونيطانو. راه ما غديكش، راه ما غديكش، راه ما غديكش. راه دابا باغا تخلص بك، غتبقى تطلع معاك جولات تخلص بك الفلوس ديال المدرسة الولادة والمازوت ديك بيكانطو اللي عندك. انت دابا انت المالكي بلاتي، ها بلاتي، دابا انت المالكي غادي تعرف مراتي اكثر مني انا، انت غتعرفها واش غديني ولا ما غدينيش. لا ولكن خويا نزار كنت نعرفها، كنت نعرفها. لا واي راه كون ماشي كلشي كيبان في المواقع التواصل الاجتماعي، راه حنا كنبغي نبينو غير اللي باغيين نبينو وما كنبينوش داكشي اللي ما بغيناش نبينو. كيبقى هيبة والله، كيبقى هيبة الصراحة. شوف في الاخر كندور الوحيد في الانترنت اللي كيسكتني نزار. ولكن نزار زعما كون كانت مرتك انت ما بيناتش وكذا نقدر ما نعقمش عليها، ولكن انا كنفهم في الوجوه، كنفهم في الفصيلات. هذيك حريزيه من ناحية خريبكه يا الياس، ما كندوي على السلالة زعما. قلت لك انا كنفهم في هاد الاستراتيجيات وكانوا عندك. ما تدويش ليا في مراتي، انا غديك للطاليان غتولي خماس ديالها. الياس خليك انا وياك social media، social media، طاليان مراتي داكشي ما سوق حد. شكون اللي يغلب؟ شكون اللي يغلب انا ولا هشام الملولي؟ كنظن هشام الملولي. عطيني الدليل ويكون قاطع وناش فيه رجليه. عنده السماطي وعنده les poitrines. السماطي ديالها ديال السراول ديال الجيل الباهتي اللي كيلبس. السماطي ديال الكيك بوكسين وديال التيك اللي شاري، اللي شاري، اللي عاطيينو. اش عاطينو؟ راه عطاوها حتى مشهور ديال الحبس حيت ما عرفتش دار، اغتصب دريه ولا ما عرفتش دار وبركوه من البوليس. اش عطا عاطينو؟ راه عطاوه الدريه، راه تراو عليه من البوليس. اش عاطينو؟ انا اللي نغلب وكنظن بهذا الشعر انا نغلب، وبهاد الفورمة اللي رجعت اليوميتي انا طلوعي صحاح. واحد ساك طاكسي وجده، علاش ما نخليش دار عشت تمو الملولي كامل المقويات. كتقول لي انا وبابا طويل وخوتي كاملين طوال، على كامل المقويات وشحال ديما تضاربت وما كنحملوش، ما كنحملوش نغلبو بحال خبيب. شكون خبيب ومايغريغور؟ مع خبيب ما كانش كيحمل. ما تضاربت يا اخي الياس من المضاربة ديالك مع البورقه هذه شحال هذه ما تضاربتي، وحنا اصلا كنعتذر. شوف شوف دير غير شي حاجة. واش تا دابا واش مدخل راسك في الخانة ديال خبيب؟